ازاي تجيب فيزا سياحة لدبي لوحدك من غير شركة سياحة، من غير كفيل، من غير أي حاجة. موضوع سهل وبسيط، هو أونلاين، بندفع فلوس أونلاين والقصة ما بتاخدش 48 ساعة. أول حاجة أنت لو جيت تدور على، قلنا يو اي اي فيزا، حلو، عشان نشوف مثلا هتلاقي هنا إعلانات، يعني دي يو اي فيزا دوت اي اي، مش عارف ايه، شركة سياحة. الكلام ده سيبك منه. طيران الإمارات وطيران الاتحاد الاتنين من حقهم يديك فيزا علشان هو طيران رسمي لدولة الإمارات. الموقع بتاع طيران الاتحاد بتاع الفيزا اللي هو اسمه يو اي فيزاز دوت اتحاد دوت كوم، هو ده الموقع الصح. حلو، تيجي تخش عليه كده تلاقيه فتح معاك بالشكل ده. طبعا هو الموقع بالانجليزي، ممكن تترجمه بالعربي من هنا، احنا هنجيبه عربي. احنا جبنا كده بالعربي، اهو بقى الموقع قدامنا بالعربي. عندك تأشيرة سياحة او تأشيرة سياحة دخول متعدد، دي لو عايز تدخل وتخرج من البلد كذا مرة، لكن دي تأشيرة السياحة العادية بتدخلك مرة واحدة بس. تأشيرة سياحة طويلة الأجل اللي هي 60 يوم، الاتنين دول 30 يوم، دي 60 وفي 60 دخول متعدد برضه. حلو، ممكن تصدر تأشيرة لنفسك، أو أنت لو معاك تأشيرة ممكن تطلب إن أنت تمددها. أي تأشيرة من دول بتتمدد لنفس الفترة مرة واحدة بس، يعني تاخد 30 سفرة واحدة لدخول مرة واحدة، يعني تمددها ل 30 دخول مرة واحدة برضه. 30 متعدد تمددها ل 30 متعدد. 60 مرة واحدة تجددها 60 مرة واحدة. 60 متعدد تجددها 60 متعدد. ماشي، خليكم بقى ركزوا معايا في الخطوات الجايه دي، هي سهله وبسيطه ومش هتاخد مننا وقت كتير، احسن ما تروح تدفع لك 2000 3 جنيه زياده علشان شركه سياحه تطلعها لك. فاول حاجه تيجي هنا على اصدار تاشيره وتقوم دايس على دي، هيوديك على صفحه ايه، بياناتك اهو. لازم تتاكد من الحاجات دي علشان انت لو اي حاجه عملتها غلط فلوسك هتروح عليك او التاشيره هتترفض. عادي ممكن تقدم تاني، بس لو التاشيره اترفضت ففلوسك راحت عليك هتدفع الفلوس تاني. طيب هنا اتاكد ان دي تاشيره سفره واحده، زياره سياحه 30 يوم، وهنا ايه اصدار التاشيره. طيب مين إيه تفاصيل الرحله؟ اول حاجه انت رايح اماره ايه، ابو ظبي، دبي، الشارقه، حط اي اماره مش هتفرق كتير، احنا هنحط دبي. طيب، منفذ العبور، يعني انت هتوصل ازاي؟ انت هتوصل من مطار ولا هتوصل من مينا جبل علي ولا مينا راشد؟ هنحط مطار دبي الدولي. انت كده كده لو طلع لك الفيزا دي فانت ممكن تخش من اي مطار، يعني مطار الامارات، مطار الشرق عادي، لان هي فيزا الامارات، هي مش فيزا دبي بس. طيب انت هتبقى جاي من فين؟ هنقول ان احنا جايين من مصر كده، مصر اهو، جمهوريه مصر العربيه. طبعا احسن لك اعملها باللابتوب علشان بالموبايل الحاجات دي كلها ممكن تبقى بايخه صعب الوصول ليها. رقم الرحله، لو انت عارف رقم الطياره اللي انت هتبقى نازل بيها، رقم الرحله بتاعتك حطها هنا. انت مش عارف، هي مش شيء اساسي ان انت تحطه، لان في ناس كتير بتستنى بعد ما يطلع الفيزا يحجزوا الطياره. طيب تاريخ الوصول، تاريخ الوصول ده هيبقى هو تاريخ بدايه الفيزا بتاعتك، يعني مش ال 30 يوم. ال 30 يوم دي التاشيره، لكن بدايه الفيزا اللي هو احنا لو قلنا ان سنه 24 في شهر اغسطس، احنا النهارده 9 اغسطس، يبقى كده تاشيرتك هيبقى بدايتها 9 اغسطس لمده 60 يوم، يعني لحد 9 سبتمبر لحد 9 اكتوبر. لحد 9 اكتوبر متاح لك ان انت تخش البلد، ومن ساعه ما تخش البلد يبتدي يعد ال 30 يوم بتوع التاشيره بقى. طيب يعني ايه، اشرحها لك تاني علشان لو مش فاهم. انت دلوقتي هتروح هنا، اخترنا 9 اغسطس، اغسطس يوم 9، يبقى معايا من يوم 9 ليوم 9 سبتمبر 60 يوم، دول تقدر تخش فيهم البلد. من اول ما تخش البلد، سواء بقى في اي يوم من الايام، اي يوم من الايام دي. انا رحت مثلا، هي طلعت من يوم 9 بس انا رحت يوم 20، بس انا رحت يوم 30. من يوم 30 ده هعد 30 يوم تاني، يعني لو هي التأشيرة أنا قايل تاريخ الوصول 9 أغسطس، بس أنا رحت يوم 1 سبتمبر، يبقى أنا معايا من 1 سبتمبر لحد 30 سبتمبر أقعد في جوه البلد. ده الكلام المكتوب هنا بقى، هي باستخدام التأشيرة الإلكترونية خلال 60 يوم من تاريخ إصدارها. تاريخ إصدارها هو تاريخ الوصول ده. التأشيرة الإلكترونية هتبقى صالحة من 9 8 لحد 7 سبتمبر، 7 9، لا قبلها بيوم. في حالة دخول في تاريخ الوصول المتوقع، إقامتك لا يمكن أن تتجاوز ال 30 يوم. يبقى أنت من ساعة ما تخش بين الفترة من 9 أغسطس لحد 9 سبتمبر، إقامتك ما ينفعش تعدي ال 30 يوم. آه وهنا بيقول لك ان هو غير مقتصر على المنفذ الذي تم اختياره، يعني انا هنا قلت مطار دبي، افرض نزلت في الشارقة عادي محدش هيقول لك حاجة، غير مقتصرة.
وأنا يمكن حمل تأشيرة دخول من جميع منافذ الدولة. يرجع من في حالة تم تجاوز المدة مسموح بيها للدولة سبب احتجاج غرامات أو فيها مبلغ 50 جنيه عن كل يوم إضافي. أنت بقى من يوم ما دخلت، إحنا قلنا إن إحنا إيه، مثلا هنخش يوم 1 سبتمبر، إحنا دخلنا 1 سبتمبر يبقى معانا 30 يوم، يبقى معاك لحد إيه، يوم 30 29 أحسن لك برضه تطلع. ما طلعتش يبقى كل يوم زياده انت بتقعده بتدفع عليه 50 بتاع، وانت خارج بقى يوم ما تبقى جاي خارج من البلد او يوم ما يبقى جاي بتغير الفيزا ولا بتمدها، هيقول لك لا تعالى حاسبني عن كل يوم ب 50 درهم. طيب اخترنا الحاجه بتاعتنا هنا، هنحط البريد الالكتروني هنا ماشي كده، قلنا ان عندنا بريد الكتروني خلاص. طيب هنا نفس البيانات دي اهي محطوطه لك هنا، يقول لك انت هتيجي في اي فتره من 9 ل 8 لمدة 60 يوم، معاك الدخول، بس من ساعة ما تخش معاك 30 يوم لحد ما تطلع. هنا بقى هنحط البيانات الشخصية بتاعتك. البيانات دي انت لازم تجيبها من الباسبور بالحرف، يعني لو في حرف متغير ما بين البيانات دي وبين الباسبور ممكن يعمل لك مشكلة ما يدخلكش البلد. هنا مثلا هتقول اسمي نيم اللي هو فيرست نيم، اسمك الاولاني، وبعدين اسمك التاني سكن، وبعدين اسمك التالت ترم، زي ما مكتوبين في الباسبور بالظبط، تبقى كلها حروف كابيتال كده. اسمك بقى 10 اسامي 15 اسم، ما هو هتكتب كل اللي مكتوب في الباسبور هنا. هتيجي هنا تكتب بقى اسمك بالعربي اللي هو زي ما مكتوب في الباسبور بالظبط. هو هنا الموقع ده بيترجم لوحده. يعني انا لو كتبت هنا احمد، استنى اكتبها بالانجليزي هنا، الحته بتاعت الانجليزي احمد محمد، حلو، تيجي تنزل تحت هنا تلاقي بص ترجمها لك احمد محمد. بس ممكن الترجمه دي تبقى غلط بقى عشان دي ترجمه كمبيوتر، فانت بس تتاكد ان اسمك اللي مكتوب فوق زي ما مكتوب في الباسبور بالانجليزي، واسمك اللي مكتوب هنا بالعربي زي ما مكتوب في الباسبور بالعربي. طيب الجنسيه الحاليه، انت جنسيتك ايه؟ هنقول انا جنسيتي مصري. ماشي، جمهوريه مصر العربيه. هل عندك جنسيه سابقه؟ لو كان عندك تقول. طيب الجنس ذكر او انثى مفيش مشكله، تقول ذكر. طب تاريخ الميلاد، عادي تحط بقى تاريخ الميلاد اللي انت عايزه. طبعا احنا ما اتولدناش في 24، نقول مثلا اتولدنا سنة 2005 شهر فبراير يوم 15 بعد الفالنتين بيوم. بلد الميلاد، اتولدت فين؟ والله اتولدنا، هتقول اتولدت في مصر برضه. ماشي. الحالة الاجتماعية، أعزب متزوج مطلق أرمل متزوج. مش طب مكان الميلاد بالإنجليزي برضه إيه؟ هنقول بقى هنا إيه؟ مكان الميلاد دي مش بلد الميلاد، مكان الميلاد دي اللي هي بتبقى المدينة. فانت هنا مثلا مدينة كايرو. حلو. طب مكان الميلاد بالعربي كده هنقول هنا مثلا جيزة. تعالى كده لما تشوف جيزة هيترجمها ايه؟ الجيزة. شفت بقى؟ اسم الأم باللغة الإنجليزية. دي معلومة مش موجودة في الباسبور بس انت لازم تكتبها. فانت هتجيب بقى ايه اسم الوالدة من الباسبور بتاعها. لو ما عندهاش باسبور يبقى هو الاسم المعتمد اللي هي اللي انتوا دايما بتستخدموه ليها. هنقول مثلا احنا بقى هنكتب بالانجليزي، هنقول ان هي اسمها اي حاجه هناء محمد، فايه ترجمها برضه لوحده هناء محمد. تمام. الحاله التعليميه، بكالوريوس، دبلوم، ثانوي، تعليم اساسي اللي هو ابتدائي يعني، امي ما تعلمش خالص، دبلوم عالي، ماجستير، دكتوراه، بمشيها بكالوريوس. طب والمهنه؟ المهنه دي حته صعبه بقى، ان هنا هو مش هيجيب لك اختيارات، انت لازم انت تكتب المهنه بتاعتك. هنكتب مثلا محاسب. المهنه دي اللي هي بتبقى مكتوبه لك في الباسبور اصلا. خد بالك ان انت يعني مهنتك مكتوبه في الباسبور، لما مكتوب لك طالب في الباسبور سجلها طالب، او اكتب المهنه اللي انت شغالها. فانت قلت انا مهنتي محاسب. ماشي. الديانه، تختار ديانتك. حلو. ديانة الاسلام. فلما بتختار ديانتك بيجي بقى المذاهب هنا كمان. دي حته انا مش عارف هي مطلوبه ليه بس يعني مطلوب. انت لو مسلم سني شيعي ايا كان المذهب بتاعك آه، فتختاره هنا. طب سبب الزيارة إيه؟ إحنا طبعا رايحين سياحة. أنت جاي تطلب فيزا سياحة، هتبقى سبب الزيارة إيه؟ سياحة. حلو. الجزء اللي فوق ده خلاص كده خلصناه. طيب جميل. نخش بقى على الجزء اللي تحت. هنا نوع وثيقة السفر. وثيقة السفر دي اللي هي معناها الباسبور. فنوع وثيقة السفر جواز عادي، جواز سفر عادي، ولا وثيقة سفر. في ناس بيبقى معاهم حاجة اسمها وثيقة سفر، ترافل دوكيمنت.
لو بس انت معاك جواز سفر، اختار جواز سفر. رقم الوثيقه هتلاقي رقم الباسبور بتاعك دايما اوله حرف مثلا ايه، وبعدين 10 20 30 حاجه كده، 40 كده. خلاص كده انت حطيت ايه، ده بقى لازم، ده مهم، ده لازم يبقى زي الباسبور بالظبط. الحاجات اللي بيعلم لك عليها اخضر يبقى انت كده اجتزت النقطه دي. خش على اللي بعدها، اللي عليها احمر يبقى لسه. تاريخ اصدار وثيقه السفر، ولا انت باسبورك ده طلعته امتى؟ دي بتبقى مكتوبه على الباسبور برضه، يعني طلعنا سنه 2010. لا ما ينفعش 2010، استنى. عشان هو الباسبور بيقعد 7 سنين اصلا. هنقول طلعنا سنه 2001. في امتى؟ في فبراير 2 فبراير 2 2 2001، رقم جامد. طب انتهاء صلاحيته دايما بيبقى لو انت او انت من مصر، فهو الباسبور بيبقى مدته 7 سنين. في 2001 يعني يخلص 21، يعني يخلص في 2028 في فبراير برضه. بس بيبقى اليوم اللي قبله هيبقى ايه؟ 1 فبراير. انت الحاجات دي ما تاخدش اللي انا كاتبه ده بقى، انت تاخدي اللي مكتوب عندك في الباسبور. طيب مكان اصدار وثيقه السفر بالانجليزيه، هنقول آه، طلعتين مصر فهنقول مصر. بالعربي ايجيبت. شفت راح مترجمها ايجيبت ازاي؟ لا، عايزينها مصر. صلح له الترجمه عادي. بلد اصدار الوثيقه مصر. هنا في ناس بتيجي على مكان اصدار الوثيقه دي وتحط المدينه نفسها، يعني هنا مثلا ايه، الكسندر. يترجمها كده، بص الاسكندريه هيترجمها. انت حطها المدينه او البلد، لان هو انت اصلا في الباسبور بيبقى لو انت او انت مصري بيبقى الباسبور مكان اصدار وثيقه السفر ده بيبقى رقم 18 15، بيبقى رقم يدل عن حاجه انا ما اعرفهاش، دي حاجه تبع الجوازات يعني، بس اظن من مكتب الجوازات اللي انت مصدر منه يعني. طيب هنيجي هنا بقى اخر حاجه، في رقم لازم تدخل الرقم ده بالظبط، بس انت علشان احنا هنا بناخد وقت كتير عشان نملى البيانات دي بقى ونجيبها من الباسبور وبتاعنا، هنا عاملها معاك بسرعه عشان انا بحط حاجات رمزيه يعني، ما بحطش معلومات اساسيه. لكن انت هتبقى بتنقل، هتبقى بتسالي على معلومات او بيانات. فالصوره اللي هنا دي بيبقى ليها وقت معين وبعدين ما ينفعش تستخدمها تاني. فبعد ما تخلص، اول ما توصلي هنا دوس على السهمين بتوع التحديث دول، هتلاقيه مغير الصوره. كل البيانات اللي فوق زي ما هي، ما تقلقيش على حاجه من اللي فوق. بس تنزل تحت هنا، اعمل تحديث. هوب غير، احط نفس الارقام دي 7 6 1 5 5. هو ده اللي اتاكد بس ان ايه، مش كمبيوتر هو اللي بيعمل الحاجات دي، بني ادم وعارف يقرا الكلام ده. وهنا برضه ده اكيد مره تاني ريكابتشا، دوس عليه كده. بس بيقول لك صح تمام. ممكن يديك اي تشالنج هنا، ممكن يقول لك علم لي على القطط اللي في الصوره، علمني على مش عارف ايه. خلاص عملنا ده، ندوس التاني. هم مرحلتين، انت خلصت المرحله الاولى، حلو، دخلت على المرحله الثانيه. المرحله الاولى هو ايه؟ مين؟ مقدم الطلب. المرحله الثانيه العناوين، بعدين ترفع شويه مرفقات وتراجع طلبك وتدفع الرسوم، وهو كده على الله. طيب انت دلوقتي بعد ما بتعدي اول خطوه دي، ايه اللي بيحصل؟ بيجي لك ايميل على الايميل اللي احنا كتبناه في الخطوه اللي فاتت دي، اللي هو كان ماي ات اكزام. بيجي لك ايميل بيقول ان الرقم المرجعي بتاعك كذا، اتحفظ لك ملف. فعلشان لو انت جيت هنا عايز، يعني جيت عايز تقفل على كده وبكره تفتح تاني، ممكن بقى من الايميل اللي جالك ده تفتح تكمل من المرحله دي، ما تعيدش المرحله اللي قدام على طول. طيب هنا عنوان الزائر خلال فتره الاقامه، لو انت هتبقى قاعد في اماره ايه؟ احنا بقى قاعد في اماره دبي. في مدينه ايه في دبي؟ مدينه بور دبي. ماشي. البنايه رقم كام؟ بنايه رقم 5. العنوان التفصيلي مثلا، العنوان التفصيلي البرشا، البرشا 3. حلو، عشان مكان حلو في برشا لو عايز تأجر فيه. طب رقم الشقة 13015. انت بقى هتكتب بالظبط المكان اللي انت رايحه لو انت عارفه. لو انت رايح على فندق هتكتب بعنوان الفندق هنا. لو انت رايح على شقة هتكتب عنوان الشقة. رقم هاتف متحرك لحد في الامارات، ده لازم يكون ايه؟ لحد في الامارات. بس دي معلومة مش مطلوبة. شايف المعلومات المطلوبة الأساسية بتبقى متعلم عليها بالأحمر، دي مش متعلم عليها بالأحمر، هنسيبها فاضية مش عايزينها. رقم الهاتف الثابت داخل دولة الإمارات، يبقى أنت لو رايح فندق هتجيب رقم الفندق تحطه هنا. لو رايح عند حد صاحبك أو مؤجر في شقة، فهتطلب رقم الأرضي بتاع الشقة دي 5 6 5 7 2 5 7 5.
بس بقت خضر. حط كده تمام. بلد المقيم به خارج الدولة. والله انت اصلا ساكن فين؟ انت جاي البلد اللي انت مقيم فيها اصلا حاليا قبل ما تيجي سياحة دبي هنقول مصر برضه. طب عنوان مقدم طارق خارج من الدولة، انت بقى في مصر عنوانك ايه؟ واحد شارع سعيد صالح، اي حاجة. او رقم الدائم بقى دي اللي هو رقمك انت في بلدك. هنقول ان احنا الرقم في مصر 0020 جمهورية مصر العربية، وهنكتب هنا 010,000 5566. تمام. اخضر يبقى انت تمام. صندوق بريد لو فيه، لان ده حقل مش اجباري، فلو عندك صندوق بريد في عنوانك حط صندوق بريد هنا. بتيجي هنا برضو يجي خلاص اهي البيانات. اتاكد كده البيانات كلها زي ما هي لسه، احنا تمام تمام. بعدين تيجي هنا 781 4 9. دي الارقام اللي موجوده هنا اهي. طب التاني هنا بقى على المرفقات. في المرفقات هنا لازم ترفع اي صوره شخصيه ملونه، ونسخه من جواز السفر اللي هي الصفحه الاولى اللي فيها صورتك، وتذكره سفر او تذكره عوده. يبقى انت هنا لو دي اجباري برضه، خد بالك ان انت لما بتبقى رايح هو بيبقى عايز يعرف ان انت راجع تاني. انت ما ينفعش تحجز تذكره اتجاه واحد، لازم تبقى تذكره رايح جاي. طب عشان نجيب التذكره دي نجيبها منين؟ ممكن بقى اتكلم تروح مكتب مصر للطيران. مكتب مصر للطيران بتطلع التذكره دي اسمها تذكره مؤقته. الحاجات دي ممكن تكون بصيغه PDF، او ممكن تكون بصيغه صور. باسبور، صوره الباسبور. انا اعتبر ان دي صورتك. رقبتك الكبيره دي، بتبص للكاميرا، مفيش كاب مفيش نضاره. لو محجبه عادي بتفضلي لابسه الحجاب بتاعك، مفيش مشكله. المهم الخلفيه تبقى بيضاء، مفيش نضاره، مفيش اي حاجه تانية غير الحجاب. يعني لو صوره زي دي واحده بشعرها شعرها بص للكاميرا، الخلفيه بيضاء، الكتاف لحد الكتاف، مش محتاجين اكتر من كده. صوره زي دي لا مش محتاجها. انت مش البروفايل بيكتشر بتاعتك، ولا الجو ده ولا ده، ما يخصناش خالص الكلام ده. انت عايز صوره شخصيه زي دي. انت هنا اهو صورة الباسبور وهي الصورة الشخصية. ممكن تمسحهم لو عايز، ممكن تنزلهم، أو ممكن تعدل فيهم حاجة اللي هي معرفش ايه الحاجات دي. طيب فاضل لنا بقى ايه الحاجة الأخيرة اللي هو تذكرة عودة أو تذكرة لمتابعة الرحلة إجباري. خلاص شفت بقى احنا كل اللي عملناه ده خد مننا وقت. هنيجي هنا نعمل ايه؟ ريفرش مرة تانية. خليه غير الأرقام دي. هو بقت 1 4 7 4 9. كده احنا رفعنا الثلاث حاجات متأكدين اهو من صورهم هنا. مرحلة المرفقات خلاص. خش على التاني. انت كده تقريبا بقى خلصت. بس المرحلة اللي جاية دي محتاجة ايه؟ شوية تركيز. ليه؟ لأن انت بقى تراجع كل الحاجات اللي انت عملتها، عشان لو في أي حاجة غلط نلحق نغيرها قبل ما نروح بقى للدفع. انت ده تفصيل رحلة الإمارة، رايح إمارة دبي، منفذ العبور مطار دبي. دول قلنا احنا بنسجلهم، لكن انت ممكن تروح أي إمارة تانية وممكن تخش من أي منفذ عبور تاني. قادم من جمهورية مصر العربية دي لازم تبقى حقيقية، ما ينفعش تغيرها. خلاص انت جاي قلت انت جاي من مصر، فانت هتبقى جاي من مصر. طب منفذ المغادرة انت ماشي من فين؟ ما قلناهاش. رقم الرحلة ولا احنا لسه مش عارفين الرحلة. تاريخ الوصول 9/8، ده اللي هو التاريخ المبدئي للوصول بتاعك، واللي هو التاريخ اللي هيبتدي منه الفيزا. المعلومات دي تمام تمام. مش تمام هتدوس على تعديل هنا، يقوم جاي مرجعك على المرحلة الأولانية دي، تقوم ايه معدل الحاجة اللي انت عايزها وعامل ايه استمرار استمرار، ترجع هنا تاني 140. نقول له التاني. انت كده خلصت الجزء الصعب. حلو. هنا بيأكد عليك هل أنت متأكد من صحة البيانات ووافقت مدخلة في الطلب. في حالة خلاف ذلك تعرض المسألة القانونية. لو أنت كاتب أي معلومة غلط فوق دي فيها مساءلة قانونية. فأنت تمام، قول له نعم. أديك على صفحة دفع، تكون معاك فيزا فيها تمن الفيزا. إحنا اخترنا دخول واحد 30 يوم، تمنها 519 و40، يعني 519 درهم. الدخول المتعدد 30 يوم 619، زياده 100 جنيه، زياده 100 درهم علشان يبقى الدخول بتاعك متعدد. تمام يا باشا. وافق على الشروط والاحكام. في شويه شروط هنا لو عايز تقراها. بعدين تقوم رايح على المرحله دي عند اموال هنا، تحط بقى ايه في بعد كده بتنزل عليك عمولة دفع وضريبه. فيبقى المجموع كله كام؟ 526 ونص. تقول له دفع.
حضرت فيستك، يبقى ايه؟ لو ما حضرتش فيستك فانت كل المراحل اللي انت عملتها دي برضو اتسيفت في الطلب بتاعك. انت ممكن من الايميل ترجع تكمل على الدفع على طول. هنا بقى تجيب فيستك، تحط هنا فيزا ولا ماستر كارد. ماستر كارد، تحط الرقم واسمك وتاريخ الانتهاء وسنه والسي اس في من ورا. دوس كونتينيو. ياخد معاك حوالي 20 30 ثانيه كده ويقول لك ايه دن، تبقى انت تمام. لو قال لك دن كده خلاص، يبقى انت بس استنى خلال 48 ساعه هيجي لك ايميل يقول لك انت وصلت. الايميل هيقول لك انت تمام يا باشا، الفيزا بتاعتك ابروف. هتلاقي كذا ايميل جالك. اول ايميل اول ايميل بتاع التامين الصحي، وبعدين يجي بعده الايميل بتاع الابروف. ايميل الابروف جالك، بتدوس على زرار فيه يقوم جاي طابع لك الفيزا بتاعتك. انت كده ايه؟ استلمت الفيزا. حلو. دي كانت حلقه الفيزا. الجزء بتاع الحجز الوهمي للطيران هشرحه لكم في فيديو تاني. ده نوع فيزا سياحه، سواء كان 30 يوم او 60 يوم. 30 يوم سفره واحده او متعدد، و60 يوم سفره واحده او متعدد. مش بتفرق في الخطوات دي. الخطوات دي كلها واحد على الاربع انواع الفيز السياحه اللي احنا اتكلمنا عليهم. سياحة ال5 سنين، أو الجولدن فيزا، أو فيزا البحث عن العمل، أو فيزا العمل عن بعد. دي كلها أنواع فيزا مختلفة، ليها إجراءات مختلفة عن اللي إحنا عملناه ده دلوقتي. اللي إحنا عملناه مجرد فيز سياحة بس، سواء فترة قصيرة 30 يوم أو فترة طويلة 60 يوم. دخول متعدد مالتيبل انتري أو سنجل انتري. تيجي لك الفيزا دي، تبتدي بقى تحجز تذكرتك وتشوف امورك وتبتدي تشوف خطواتك الجايه ايه. ده كده كان فيديو مبسط عن ازاي تطلع فيزا لنفسك. حلو. او ممكن تعملها لزميلك او تعملها لاهلك، بس الفيزا دي فيزا سياحه. انواع الفيز التانية تابع القناه علشان تعرف كل فيزا ايه متطلباتها وبتطلع ازاي. تابع برضه علشان تعرف الحجز الوهمي بنجيبه ازاي. لو مش عايزين نروح لمركز مصر للطيران، مش عايزين تنزل من البيت، ممكن تعمله اونلاين. ولو عايز تعرف اكتر عن الشغل في دبي، روح اتفرج على الحلقات التانية.